ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده معانا فيديو جديد من قناه اي ار ريفيو، ويلا بينا نبدا الفيديو. النهارده هنتكلم بشكل سريع عن الهاتف الجديد لسنه 2025، وهو الفلاج شيب الصريح للسنه دي. اول فلاج شيب ينزل صريح لسنه 2025 في بدايه السنه، وهو هيكون من نصيب شركه اونر، وهو الاونر ماجيك 7 برو. واللي بيجي اول حاجه هنتكلم فيه عن المعالج. بيجي من معالج ال 8 اليت من سناب دراجون، وده اللي بيضاهي واقوى من الاي 18 برو اللي موجود في الايفون 16 برو ماكس، اللي هو كان بيلعب العاب بلاي ستيشن رهيبه. الايفون 16 برو ماكس لكن دلوقتي نزلنا ال 8 اليت في فلاج شيب صريح من شركه اونر، اللي هو الاونر ماجي 7 برو زي ما قلنا. وهنشوف العتاد بتاعه من فريم، من كاميرات، من ظهر، من كل حاجه. ويلا بينا نشوف العتاد بتاع الاونر ماجيك 7 برو. هنتكلم أول حاجة عن أبعاده. بيجي بفريم من المعدن الكامل، وبيجي من ظهر من القزاز، خامات فلاكشيب صريح جدا. وبيجي تاني حاجة هنتكلم فيها على الشاشة. بيجي بشاشة 6.8 إنش بتردد 120 هرتز. بيبقى سوبر أموليد، الألوان فيها خرافة. تاجي إيدج من كل الأطراف، والشاشة دي بتبقى ممتازة معاك لأنها فول اتش دي بلس 120 هرتز. تدعم معاك ال تي بي او اموليد من 120 هرتز ل 1 هرتز. لو انت بتتصفح هتدعم معاك ال 120 هرتز، لكن لو انت مش بتعمل حاجه على التليفون هيرجع، وده يرجع ل 1 هرتز تاني. وده بيقلل من استهلاك البطاريه للهاتف، وده هينفعك كتير وهيفرق معاك في وقت الشحن. ال تي بي او اموليد بينزل من 120 هرتز حتى 1 هرتز، بيوفر معاك جدا في الشحن البطاريه. وبدل ما اتكلمنا على البطاريه، تعال نشوف سعه البطاريه كام ويدعم الشحن اللاسلكي وشحن اللاسلكي كام. عندك بطاريه في الاونر ماجيك 7 برو بتجي ب 5850 ملي امبير، ودي بطاريه كويسه جدا. وكل سنه هنشوف بطاريات اكبر لانهم بيستخدموا تقنيات جديده في تصنيع البطاريات. وباقي بشاحن سلكي 100 واط، واللي بيشحن لك البطاريه 100% من صفر ل 100% في 33 دقيقه فقط. وباقي بشاحن لاسلكي 80 واط، واللي بيشحن لك البطاريه من 0% ل 100% في 44 دقيقه فقط او 45 دقيقه، يعني في حوالي ساعه الا ربع. وده شيء ممتاز جدا على هاتف من اونر بالشكل ده. وتاني حاجه هنتكلم فيها من شركه اونر في الهاتف ماجي 7 برو. الكاميرات. الكاميرات اللي باقي عتاد كاميرات قوي جدا من شركه اونر، واللي هتلاقيه في 4 كاميرات من الخلف، لكن هم في الحقيقه 3، لان عندك كاميرا رئيسيه بدقه 50 ميجا بكسل، وعندك كاميرا ثانيه الترا وايد بدقه 50 ميجا بكسل، وعندك كاميرا للتليفوتو 200 ميجا بكسل. ودي التغير عن الجيل اللي فات كانت 180 ميجا بكسل، لكن الجيل ده 200 ميجا بكسل هتديك 3 اكس اوبتيكال زوم و100 اكس ديجيتال زوم. وعندك كاميرا سيلفي 50 ميجا بكسل. كده عندك في الهاتف 3 كاميرات 50، واحده 200 ميجا بكسل للزوم. كاميرا الزوم دي هتديك صور خرافيه جدا، 3 اكس اوبتيكال زوم بورتريه هتعجبك خالص. وعندك الالترا وايد 50 ميجا بكسل، الدقه بتاعتها هتبقى ممتازه. وعندك الكاميرا الرئيسيه 50 ميجا بكسل زي ما قلنا، هتبقى الدقه بتاعتها خرافيه زي ما متوقعين من شركه اونر، كاميراتها الرائعه. وعندك كاميرا سيلفي هتديك فيديو 4K 60 و30 اطار في الثانيه عادي، لان المعالج سفاح بمعنى الكلمه. معالج بيشغل العاب سفاح. ال 8 اليت ارقامه في البنش مارك، لو لقيت ارقام هحطها لك هنا، حوالي 3 مليون نقطه او اقل من 3 مليون نقطه بحبايه بسيطه. معالج سفاح ال 8 اليت من سناب دراجون، ده اقوى من الاي 18 برو اللي موجود في ال 16 برو ماكس. هعرض لك ارقام الاي 18 برو من ال 16 برو ماكس هنا، وهعرض لك السناب دراجون 8 اليت ارقامه هنا، كلها على انتوتو بنش مارك. هتشوف الارقام، لان المعالج ناي سفاح جدا، رغم ان تصنيع 3 نانومتر و3 نانومتر في الاي 18 برو. ولكن شركه كوالكوم السنه دي عامله معالج سفاح هتقضي بيه على معالج ابل تماما. ده شفناه في هواتف كتير قبل كده. ولكن اول فلاج شيب صريح زي ما قلنا في اول الفيديو هو اللي بيجي من المعالج ده، الماجيك 7 برو من شركه اونر. زي كل سنه هو بيكون الفلاج شيب بتاع شركه اونر الصريح، غير الهواتف في شبه المتوسط والمتوسط والعليا من شركه اونر، زي الاونر 300 والاونر 300 برو والاونر 200 والاونر 200 برو. كل دول بيجي من معالجات متوسطه من شركه اونر، وعدسات بتبقى خرافيه برضو. معالجه شركه اونر وتعاونها مع هاسل بلاد في المعالجه بتخلي الصور البورتريه في حته تاني خالص، بترفعها لك كجوده وكصور وكالوان وكل حاجه
في حتة تانية خالص بالمعالج هاسلبليد، لأن البورتريه بتاعة هاسلبليد دي ألوان بتبقى خرافية، سواء في البورتريه أو الصور العادية. ويلا بينا نخش على النقطة الثالثة في التليفون ألا وهي الشاشة. هنتكلم، أنا عارف إني اتكلمت على الشاشة في الأول بشكل بس مش بشكل خاص. دلوقتي هنتكلم على الشاشة بشكل خاص، وإن هي بتجي 120 هرتز، 6.8 إنش، تدعم تردد 120 هرتز. وده شيء خرافي جدا من شركة أونر، واللي هي بتديك إدج من كل الأطراف، بس إدج خفيف، مش اللي هو تلاقي تليفون في إدج واكل من المحتوى بتاعك. هنا الإدج خفيف جدا، بحيث إنه يكون في إدج والبيزك تكون خفيفة جدا من قدام، وده بيدي شكل جمالي أكتر للتليفون. وعندك في الظهر رصة كاميرات حلقة دائرية تديك شكل جمالي أكتر. وما ننسى الشحن تايب سي زي ما متعودين، وبيدعم شحن سريع زي ما قلنا 100 واط. وده كل حاجة كنا عايزين نقولها عن التليفون الجديد من شركة اونر بشكل مختصر. وسعره لو لقيت هسيبه لك هنا او هنا بالمصري والدولار، لان الناس اللي متابعانا من بره مصر. وده كله كنت عايزين نقوله. بس اهم حاجه ما تنسوش اللايك والسبسكرايب والاشتراك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد من قناه اي ار ريفيو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.